بونسوار مي شيغ زيلاف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم غادي نشوفوا نموذج ديال الامتحان بالنسبه للتلاميذ ديال الثالثه اعدادي. يعني هذا اخر امتحان في الدوره الاولى، ومن بعد وديجا خدمت معكم محلي، ولكن قلت نخدم معكم امتحانات اللي عديروهم دابا ولا اللي عديروهم ورا العطله، ومن بعد مباشره ورا العطله نبدا نخدم معكم امتحانات. ما يبقى والو، تبقى غير 15 يوم للمحلي. ديك الساعه نخدموا امتحانات محليه توجدوا. دونك هذا عطيتكم نموذج ديال الامتحان، هذا هو لو تيكست. هذه لا ليتر اوفرت عطيتكم يعني في النص لان خرجوا من الاسئله لا ليتر اوفرت. بعد مره كنا ديجا درت لكم لا ليتر دانفيتاسيون، دابا يعني حيت قريتوا لا ليتر اوفرت رساله مفتوحه. دونك شوفوا هنا معايا لو 22 اكتوبر 2017، هذا لا دات، يعني لا ستركتور كامله ديالها كتبدل. كان عندنا في لانفيتاسيون لا دات مكتوب من الهيف ليمن وداكشي كلشي تبدل. تحت منا هنايا شنو عندنا؟ بونجور، يعني انا كنادي فورمول دابيل ا توت بيرسون سوسيوز دو لافونير دو ليتر فيفون. يعني كيهضر على ا توت لي بيرسون، يعني رساله مفتوحه. هنا شكون ملي من موجهينها؟ شكون هو الديستيناتير؟ كاع الناس. سافيتو، هنا دابا نبداو لو كور دو لا ليتر. اول حاجه قبل ما كنبداو ما يهضرش نيشن على المشاكل اللي كيضروا البيئه، وانما كيديروا واحد التعريف ديال البيئه، كيديروا واحد التمهيد، واحد الخطوات. عاد كندخلوا كنبقاو غاديين وكنقراو شويه بشويه. دونك نقراو هاد جوج سطور يعني في لا ليتر ونشوفوا شنو، ونشرحوا لا ليتر كامله باش ندوزو الاسئله نكونوا فاهمين شنو المطلوب. دونك هنا نبداو. سافيتو كو لا بلانيت تيغ، بداو لينا هنا بسؤال قالك واش عارف كو لا بلانيت تيغ ان سورنون، يعني هاد لا بلانيت عندها واحد اللقب. اون افي اون لابيل، يعني كنقولوا ليها اوسي لا بلانيت بلو. يعني اكوز، علاش كنقولوا لها لا بلانيت بلو؟ اكوز دي غران كونتيتي دو، يعني علاش هي مميزه باللون الازرق هاد لا بلانيت؟ حيت كتعطينا واحد لي غران كونتيتي دو، يعني واحد الكميات كبيره من الماء كون يتروف اي دو لاتموسفير كي لا recouvre. دونك هذه يعني كتمهيد. دخلنا نبقاو غادي نقراو ونشوفوا شنو، يعني الرساله مفتوحه كتعطينا على واحد الظاهره كيفاش جات، شنو الاسباب ديالها، شنو هما العواقب لي كونسيكونس ديالها، وكنديروا كيفاش الحلول النداء دونك هذا هي بحال لا ليتر اوفيرت اللي خدمت لكم ديال الغشوف كليماتيك. دونك نشوفوا الفقره الثانيه. Cette planète est le seul endroit que nous avons pour vivre. يعني كنعرفوا هاد لا بلانيت راه هو المكان الوحيد اللي عندنا باش نعيشوا، يعني علاش كناديو. il nous procure tout ce qui est indispensable، يعني كيعطينا كاع داكشي اللي indispensable اساسي à notre survie، العيش ديالنا. كيعطينا لي زاليمون، لو، l'air، la chaleur، l'énergie، الطاقه، les matières premières. et nous donne aussi des choses merveilleuses. يعني هاد لا بلانيت كتعطينا من غير لي زاليمون والماء والهواء، كتعطينا شي حاجات ميرفيوز رائعه كي نو ريكونفورت تيل كو، مثل اللي كنرتاحوا فيها، مثلا تيل كو لو بيزاج، المناظر، لي زانيمو، لي فلور، لي زاركونسيال، يعني لونسومبل دي زيليمون ناتوريل كي نو زونتور. يعني هي هاد لا بلانيت هي كتعطينا كاع داكشي اللي محيط بنا اللي هو طبيعي sur cette planète. On l'appelle environnement، البيئة. اذا هاد لا بلانيت هذه هي البيئة. البيئة كتعطينا كل شيء، اي حاجة كنحتاجوها كيحتاجها الجسم ديالنا كتعطيها لينا. دونك هذا حنا مازال يلا دابا عرفنا بالبيئة. دابا نشوفوا المشاكل. Pourquoi alors faisons-nous tant de dégâts؟ اذا علاش كنديروا هاد الخسائر كلها؟ ديغا يعني الخسائر. à notre environnement، à notre chez nous، حنا كنضروها. الا كانت هي اللي كتعطينا كلشي، علاش حنا كنضروها؟ نورمالمون brûlerions nous des produits toxiques، يعني كنحرقوا منتوجات يعني سامه دون نوتر فوايي، يعني كنحرقوا، يعني حنا كنزيدوا نضروا بالبيئه ديالنا. فيرسوريون. دونك انا كنعتذر الا كانت الكتابه ما بايناش بزاف، حيت غير صورت الامتحان، كنت خدمت معكم بالطريقه ديال نصور مباشره وما كانتش كتبان، دونك انا رجعت لها هكا. verserions verser يعني كتقلب. verserions nous du pétrole dans notre réservoir d'eau. enfouirions-nous les déchets dans notre jardin، يعني حنا اللي كنلوزو كترمي الديشي في الجرده، كتقلب كتحرق منتوجات سامه في الدار. et pourtant c'est ce qu'on fait actuellement à grande échelle sur notre planète، يعني هادشي اللي قاعدين كنديروه في لا بلانيت ديالنا. En effet, nous salissons la terre en injectant des quantités énormes de pesticides et en enfouissant des tonnes de déchets, dont plusieurs sont très dangereux. Nous empoisonnons les mers. donc كيقولوا هنا يعني لي كوز علاش البيئه كتلوث، حنا empoisonnons يعني كنسمو. nous empoisonnons les mers, les cours d'eau et la vie marine.
كيفاش كنسموهم اون اي ديفيرسون، يعني كنقلبوا دي برودوي شيميك يعني منتوجات كيميائيه اي دو بترول. نو بوليون لير افيك لي غاز. وباش كنلوثوا يعني هادو هما الاسباب. حنا كيقول لك نو كنهضر بنو، على اساس راه حنا اللي كنديروا هذا الشيء. نو بوليون لير افيك لي غاز ديشابمون، يعني الغازات اللي كتخرج من دي مويان دو ترونسبور اي دي زين دي زوزين. يعني الاسباب ديال تلوث البيئه ولا الاسباب ديال الغشوم كليماتيك هما الوزينات، الدخان اللي كيخرج من الطوموبيلات، لي فيمي، بزاف ديال الحاجات. دونك هنا رساله مفتوحه. هذه هي الرساله المفتوحه ديال اللي بغيتي تهضر على شي موضوع. انا ديجا مصايبه، يعني اللي بغا نصيفط له اللين ديجا مصايبه لا لتر اوفرت على الموضوع ديال الغشوم كليماتيك. يعني الا كان طالبه منكم استاذ وما شفتوهاش عندي هنا في القناه تخليوها لي باش نعطيكم اللين. دونك بقات لينا الفقره الاخرى دابا هي هذه نو ديفون رياجير. هذه دوموندي دو رياجير، هذه نداء. هذه نداء كتقول الناس دابا خصنا نردوا البال، خصنا نحافظوا، يعني كدير واحد النداء. هي هذه نو ديفون رياجير، يعني خصنا نتحركوا. نو زافون توس لا ريسبونسابيلتي، كلنا عندنا المسؤوليه دو سوفغاردي نوتر انفيرونمون، باش نحافظوا على البيئه ديالنا اون بوزون دي جيست كونكريت، يعني ونوضعوا واحد لي جيست، يعني لي ميزور، الاجراءات اللي واضحين باش نحاربوا هذا الشيء. il nous importe également de sensibiliser les autres ونوعي ونديروا يعني حملات تحسيسيه للناس à le faire afin حتى هما يديروا نفس الحاجه afin يعني بور باش contribuer نساهموا ainsi à sauver notre planète، نقضوا لا بلانيت ديالنا notre chez nous. donc en espérant vous faire réagir j'attends. كنتمناو يعني انكم ردة الفعل. Vous agréez, mesdames et messieurs, la réalité de mes propos déterminés. هذا فورمول دو بوليتيس. ملي كنسالي كندير فورمول دو بوليتيس. دونك الفوق شفنا لا دات، شفنا عندنا بونجور اللي نورمالمون في لا ليتر انفيتاسيون كنا كنلقاو يعني هذاك بونجور هو فورمول دابيل. ا توت بيرسون اللي كانت عندنا الفوق هذاك هو الديستيناتير موجهنا للناس كاملين. دونك شكون اللي كتب دابا الرساله؟ هو هذا اللي لتحت ان سيتويان، مواطن. يعني انا علاش نكتب اما كتكتب سميتك وكنيتك، ولكن شي حاجه موجهه للناس كامله كدير انت منك فيهم. يعني ان سيتويان مواطن. نتوما في الامتحان عطاكم لا ليتر اوفيرت ديروا سميتك ولا ان اليف. هنا اون تور لا بون ريبونس. شوفوا دابا لي كيسيون. سو دوكيمون اي، هذا لو دوكيمون هذا واش ميل او يعني واش المايل او اون ليتر اوفيرت رساله مفتوحه او بيان اون افيش. يعني واش المايل اللي شفناه يعني الايميل يعني الجيميل هذاك راكم عارفينه. هذه اون ليتر اوفيرت قلناها في الاول، رساله مفتوحه حنا دورنا عليها. السؤال الثاني كومبليت لو طابلو سويفون. غنكملوا هذا لو طابلو هذا. ليكسبيديتور يعني نجبدوا شكون كتب الرساله. ليميتور شكون كتب؟ هو هذا اللي دابا يلاه شفناه، هو اخر حاجه في الرساله كنلقاو هو اللي كيكتب الرساله، يعني هو سيتويان. هنا دابا لو ديستيناتير. لو ديستيناتير يعني حنا اللي من موجهينها. هاد السيتويان مواطن اللي من كتبها راه كانت عندنا الفوق كاع الناس يعني لي زابيتون يعني كاع حتى هما مواطنين. لوبجي شنو هو لوبجي ديال هاد الرساله هادي؟ كانت نورمالمون كتكون داك اليرت. هنا عندنا لا دات، التاريخ راه واضح. دونك انا لوبجي درت هنايا شوف سيتويان ا توت بيرسون ما كملتش في ديستيناتير النقاط. هي لوبجي ديالها اصلا هي رساله اوفيرت. يعني شنو هو لوبجي؟ كتهضر على لونفيرونمون. هنا اون تور لا بون ريبونس. لو سورنون دو لا تير اي يعني اللقب ديال لا تير. شنو قالوا لنا في التكست؟ واش قالوا لنا لا بلانيت روج؟ يعني باش لقبوها لينا شنو قالوا لنا عليها؟ واش لا بلانيت روج ولا قالوا لنا في التكست لا بلانيت بلو ولا قالوا لنا لا بلانيت؟ اذا شنو هو لو سورنون ديالها؟ ترجعوا للتكست غتلقاو مكتوبه. يعني ملي بداو كيعرفوا لنا بها قالوا لنا لا بلانيت بلو. لا كيسيون 4 قال لك كيسكو لا بلانيت نو دون. هاد لا بلانيت هادي شنو كتعطينا؟ في الاول كانوا كيقولوا بلي راه كتعطينا لي زاليمون، كتعطينا لو، كتعطينا لير، كتعطينا بزاف ديال الحاجات. دونك نرجعوا للتكست باش تشوفوا فينا هي. دونك في الفقره ديال هنايا هاني درت لكم نو بروكور يعني كنحصلوا على تو سكي انديسبونسابل يعني مهم ا نوتر سورفي لي زاليمون لو لير لا شالور لينيرجي لي ماتير. دونك هاد الفقره كامله هي داكشي شنو كتعطينا لي بيزاج ولي زانيمون ولي فلور اتسيتيرا. دونك هذيك كبيره بزاف ما غاديش نكتبها. المهم انا بينت هنايا. ندوزو للسؤال 5. قالك غوليف دون لو باراغراف سوليني في داك الفقره اللي مسطرين عليها لي ديفيرون تيب دو بوليسيون. كانوا كيقول لنا كنحرقوا كنرميو داكشي في الماء في البحر. هاد الفقره اللي حنا مسطرين عليها قال لك جبد ليا
الانواع مختلف انواع ديال التلوث اللي كاين هنايا. شنو اون انجيكتون دي كونتيتي، كنحقنوا كميات كبيره يعني هادي بعدا ياك، وهادو اللي هنايا امبوازونون يعني كنسمو لي مير، كرميو فيهم داكشي البرودوي شيميك. هادو هما الحاجات اللي كيلوثوا لينا البيئه. ديجا هاد الفقره مسطرين عليها، راه فيها داكشي كامل، ماشي غير حاجه هما مسطرين عليها هنا كيبينوا لنا لي كوز، الاسباب ديال تلوث البيئه. هاهي نو بوليون لير، كيلوثوا الهواء بلي غاز ديشابمون، هادو كلهم الاسباب. دونك هنايا نشوفوا دابا لا كيسيون 6 قالك relève dans le texte، تخرج من النص une phrase où l'auteur invite les lecteurs à sauver notre planète. فين هي الجمله اللي كتبين اللوتور كان كينادي على الناس باش ينقذوا لا بلانيت، يعني النداء فين كان داير انفيت يعني كيحثهم، فين هو النداء اللي كان داير يعني دوموندي. هي الفقره ديال دوموندي دو رياجير، هي هذه. كان كيقول لهم نو دوفون رياجي، خصنا نتحركوا، نو زافون توس لا ريسبونسابيلتي. هذه هي اللي كان هنا كيوجه ليهم، يعني انفيتي لي جون، يعني انفيتي لي زابيتون لي سيتويان. هنا كان كيدير ابيل يعني نداء. دونك هذه الفقره هذه ما غاديش نكتبها، ديجا شرحتها لكم. هذه هي النداء. النداء هو ديما نهار يقول لك الاستاذ هو اخر حاجه في النص، كتكون اصلا فيها مكتوبه رياجير، نو دوفون رياجير ولا لوتي. la question à ton avis quelles sont les solutions que tu peux proposer pour protéger l'environnement. قالك يعني في نظرك هاد السؤال اللي جاوب عندك شنو هما الحلول اللي تقدر دير باش نحافظوا البيئه. مثلا هنا قلت مثلا دي كاربيرون بروبر بور لي فييكول، نختاروا يعني لي كاربيرون بروبر، يعني باش الطوموبيل ملي كتمشي وكتحرق ما يخرجش الدخان يعني اللي كيلوث البيئه. نديروا لا فلتراسيون فيمي ديوزين، يعني الفيمي ديال الوزينات الدخان نديروا له داك التصفيه لا فلتراسيون. مثلا غوبلونتي لي زارب، كدير لاعاده يعني كتكون عندنا ديفوريستاسيون كدير اعاده التشجير، وعندنا بزاف يعني نستهلكوا لي زينيرجي رونوفلابل. هنا قال لك كومبليت سو طابلو بار دي مون دو طون شوا. هنا غنكملوا هذا لو طابلو هذا بكلمات من لو شوا ديالنا. اذا هنا شنو عندنا؟ اولا الخانه الاولى لا فون يعني الحيوانات، لا فلور النباتات، ولي زينيرجي طاقه. نعطيو كلمات من عندنا. قريتوا الدرس ديال لا فلور ولا فون. لا فون الحيوانات انا عطيتكم مثلا باون هو طاووس، كوكسينيل دورسوقا، فولاي الدواجن، يعني هادو حيوانات. لا فلور عطيت مثلا لا فلور النباتات فيها نباتات، فيها فواكه، فيها خضار. عطيت غرناد يعني الرمان، بوافرون فلفله، اريكو، فاصوليا. هو قال لك كمل بالاختيار ديالك، خضره فواكه لافون. يعني خصك تعرف لافون. هنا لي زينيرجي قلنا انرجي سولير، هنايا ايليان سولير يعني طاقه ريحيه، سولير يعني شمسيه يعني كتجدد، طاقه كتجدد بوحدها. indique les niveaux de langue dans chaque phrase. عطونا لي فراز وقال لنا حدوا لي نيفو د لونغ. هذا الدرس ديال لي نيفو د لونغ. هنا كنشوفوا شويه شويه من كل درس لي نيفو د لونغ، يعني واش فاميليي، كورون، سوتوني. غنحدد يعني واش فاميليي هي دارجه، كورون هو المستوى السامبل اللي كنقراو به، وسوتوني هو داك المستوى الراقي اللي ما كنقراوش حنا به وفي كلمات كومبليكي صعاب ومجهدين. دونك عندنا ثلاثه مستويات اللغه، دارجه وهادي. دونك نشوفوا الجمله الاولى جو نابريسي با سيت انديفيدو. هاد الجمله هادي سوتوني نيفو طالع. علاش جو نابريسي با؟ حنا ما كنقولوا جو نابريسي، كنقولوا جو نيم با. عادي حنا عجهدنا نقولوا جو نيم با. ابريسي هذا ايمي في السوتوني ديالو كيولي ابريسي. انديفيدو حتى هي ما كنقولش انديفيدي، كنقولوا بيرسون. اذا الجمله الثانيه جو نيم با سيت بيرسون، هذه هي العاديه، هذه هي اللي كنقولوا حنايا. ها هي جو نيم با، ما كنقولوا جو نابريسي با. انديفيدو في السوتوني ولات بيرسون في الكورون. اذا هذه الجمله هذه كورون، يعني حنايا عندنا ابريسي في سوتوني كيولي ايمي، وعندنا انديفيدو شخص انسان كيولي بيرسون. اذا هذه كورون. لا تخوازيام جو ليم با سو تيب. هنايا ديجا عندنا لا سوبريسيون، كلمات ممسوحين، كلمات ما مقادينش. دونك هنايا جيم كتبقى كما هي. ممكن ايمي كيولي في الفاميلي في الدارجه ايمي كيولي كيفي، يعني ماشي غير ما راه كيتبدل، ولكن هنايا ديجا عندنا لا كلمات ممسوحين صافي راه كيبان هذاك باين انها فاميلي. وبيرسون ولات تيب، يعني بحال تقول ما عنديش مع هذا النوع، ما عنديش مع هذا بنادم. لا كيسيون 4 كومبليت لو طابلو سويفون ا بارتير دي ليست سويفونت. غنعمروا هاد الطابلو هذا بلا ليست. عطينا كلمات من الدرس ديال لي روجيستر دو لونغ، نيفو دو لونغ فاميليي، كورون، سوتوني، هما هادو. وحنا غنحطو كل وحده في الخانه ديالها. اولا شنو عندنا؟ اون اوتوموبيل. اوتوموبيل هذه فين غنحطوها؟ في السوتوني. طوموبيل فواتور، وفي السوتوني في النيفو لي طالع كنقولوا فييكول ولا كنقولوا اون اوتوموبيل، اون اوتوموبيل. دونك عندنا الثانيه اون بانيول، هي طوموبيل ولكن بالدارجه كنقولها بانيول. اذا هذه فاميلي.
اون فواتور راها كورون باينه. الليفر هذه كورون كنقراوها عادي، كورون هو المستوى العادي. مانيوال هو السوتوني اللي ما كنقولهاش ولكن النيفو ديالها طالع. بوكان هي الدارجه، دونك هنايا درنا الكورون اون فواتور ليفر. روجيستر سوتوني كنقولوا مانيو. هنا كلمات عطاونا طوموبيل بثلاثه المستويات ديالها وليفر بالمستويات ديالو كيفاش كيتشونجيو. هاد الدرس هذا ضروري خصكم تحفظوه حيت كيتحط في المحلي. هاد لي روجيستر ديالهم كيعطيكم طابلو تعمروه بحال هاد التمرين 5 اللي غنشوفوا دابا، كلمات وكيتبدلوا. غي كري سي تكستون اون لونغاج كورون. كيعطيكم بحال هاد التمرين هذا كيعطيك كلمات تهضر تكستون. غي كري سي تكستون، التكستون هي الهضره ديال الشات، هذاك الهضره ديال الشات في الواتساب داكشي سميتها تكستون. عطاك هضره ديال الشات وانت خصك ترجعها في لونغاج كورون. يعني الكورون هو المستوى العادي اللي حنا كنقراوه في ليفر اللي كنقراو به من الابتدائي. هنا سالو احمد صافا كوا، هذاك كوا 29 كاين اللي كيقراها 29 ماشي 29، وكاين اللي كيقول 29 ماشي 29. هاد كوا 29 انت ملي كتشوف حروف قراهم. ياك نتوما الثلاثه في الشاط، ثلاثه عندكم هي الع، و9 هي القا، و7 هي الحا. اذا انت الجوج شنو هي 2 و9 هي 9. اذا سالو احمد اسكو سافا، ولا نقدر نقول له tu vas bien كوا دو 9. هذيك 2 جوج هي 2 و9 هي 9 جديد. وكتقولوا كاين شي جديد، شنو قال لك هو هنايا صافا ميرسي با. كاين اللي كيقول لك باج 29 راه ماشي باج 29، ديك راه با دو 9. صافا ميرسي ما كاين حتى شي جديد. بداو تشاطاو بهذه باش تعقلوا عليها. كتقول شي واحد كوا دو 9 كاين شي جديد، كيقول لك با دو 9 ما كاين حتى شي جديد. راه كتقولوها بالدارجه، قولوها دابا هكا ارقام، قولوها اللي كتهضروا معاهم باش ما يعرفوهاش وتبانوا نتوما واعرين. بقاو تشاطيو بهاد الهضره هادي. نتوما راه كتشاطيو ولكن ماشي كلشي غير المعروف. هندوزو لتمارين اخرين. بقاو لينا هاد جوج تمارين. كومبليت لو طابلو بار لي زيكسبرسيون سويفونت. هذا الدرس ديال الدرس اللي قريتو فيه هذاك ديال فوروم ادو، الدرس ديال اللي بغيتي تفتح واحد الحوار دابا يعني ديسكوسيون شنو كتقول. دونك هنا يعطيونا واحد الكلمات واحد العبارات لي زيكسبرسيون، حنا خصنا نرتبوهم في الطابلو. عطاونا تو دابور il faut dire que. هاد الدرس هذا ديال كيقول لك كيفاش تنظم واحد الاكسبوزي، واحد العرض، واحد المقدمه ديال شي حاجه، شي موضوع. ما تدخلش نيشان في طول وعرض. قبل ما كتبدا شي موضوع شنو كدير اولا ملي كتبغي تسالي كتقولوا اخيرا. ملي كتبغي تبدا تدوز من نقطه لنقطه، من جمله لجمله. يعني هذا هو الدرس، كيعطيونا عبارات كيفاش ندخلهم وسط شي موضوع. هنايا انترودوير لو سوجي. هاد انترودوير لو سوجي يعني ملي كنبغي نبدا السوجي، يلا كنبغي نقول بسم الله في السوجي. نهضر مثلا على البيئه، على الريشوفمون كليماتيك، احتباس حراري، نهضر على الرشوه، على الانترنت، اي موضوع. شنو كنقول؟ خصني نقول يعني كنقول اولا فين هما العبارات اللي كيبينوا اولا. هنا كلوغ لو ديبا هي تيرميني. ملي كتبغي تجمع وطوي داك لو ديبا ديالك صافي ساليتي تيرميني يعني فيرمي. لو ديبا هي المناقشه. ملي كتبغي تسالي المناقشه شنو كتقول؟ اكسبريم سون بوين دو في. وملي كتبغي تعبر على لو بوين دو في ديالك، الراي ديالك، شنو كتقول؟ يعني كتقول انا اظن امون نافي بيرسونيلمون. يعني كتعطي واحد لو بوين دو في ديالك، انا ضد، انا مع. دونك هاد تو دابور il faut dire que. هادي فين؟ هادي في انترودوير لو سوجي في الاولى. دونك انا كتبتهم لكم هنا كاملين حتى تشوفوهم وتراجعوهم باش من شفت الفيديو طوال بزاف. دونك اللي ما فاهمش هاد الدرس هذا ديال كيفاش تبدا شي موضوع، نصيفط لكم اللين ديالو، كتبوا لي غير الدرس نعطيكم اللين ديجا شارحه يعني كدرس بوحدو. هنا مي اون اوردر لي فراز سويفون. دون هنا لي فراز خصكم سويفون فيها اس. سويفونت لي فراز سويفونت تو اون ريسبكتون لي زيتاب دو ريزونمون. يعني نقول لكم هذا درس عاوتاني خص تكونوا ضابطينه. يعني كاين اللي داروا وكاين اللي مازال ما وصلش ليه. هادو لي زيتاب دو ريزونمون. الصفحه اللي عندكم تقريبا 97 ديجا شرحته عطيت فيه جمل. اللي بغى نخلي له اللين ديالو، اللي كان مازال ما فاهموش انا غنخرجوا يناير التمارين بالزربه باش تفهم الدرس مزيان. نصيفط لك اللين ما كنتيش فاهمه. هنا قال لك نشوفوا لي زيتاب دو ريزونمون، مراحل التفكير. شنو هما لي زيتاب دو ريزونمون؟ هما مراحل التفكير. هي ليبوتيز، درس ديال ليبوتيز الفرضيه. باش ندير انا فرضيه عندي واحد 4 ديال المراحل. كنعطي ايبوتيز، كنفترض شي حاجه، كنعطي عليها كونسيكونس، كنعطي واحد النتيجه. انا قلت سي لا فوري ديسباري، الغابه اختفت. دونك ولا سي لي فوري ديسباريس
الى الغابات اختفاو. مثلا شوفوا هنا معايا ليكزامبل، ما نعطيكمش ليكزامبل ديال الكتاب. شوفوا هذا: au cas où on continuerait à polluer l'atmosphère. au cas où ملي كنبغي نختار يلاه كنقول اذا. au cas où هذه هي الاولى، كنبدا في افتراض ديالي، يعني باقا في الخيال عا كنفكر. كنقول au cas où الا استمرينا à polluer l'atmosphère، بدينا كنلوثو l'atmosphère. هذه الاولى. conséquence اش غيوقع؟ la terre se réchaufferait، يعني la terre se réchaufferait يعني réchauffement، يعني الحراره بزاف، يعني نجي من الريشوفمون كليماتيك. هنا ملي كنعطي ايبوتيز ثاني حاجه كونسيكونس كنبدا نشرح. cela prouve، هذا يبين que les activités humaines dégagent beaucoup plus de pollution. هما اصلا مقسومين، كل وحده مقسومه واحد النقطه، خصك تعرفي البديه. الاولى كنبداو باوكاو ولا بالسي، غتلقاو السي. الثانيه كنعطي كونسيكونس. الثالثه كنبدا نشرح، كنقول سولا بروف، ولا غتلقاو سولا مونطر، ولا غتلقاو سي باسكو. هادو هما البديات اللي غتلقاو، يعني واخا ما تعرفش كاع الجمله شنو كتعني، المهم انت راك غادي تلقى واحد سولا بروف، تعرف هذيك المرحله الثالثه. الرابعه كندير كونكلوزيون. دونك يعني كنلقى دونك ولا كنلقى في البدايه ديالها الوغ. دونك il est nécessaire de protéger l'environnement، اذا راه واجب اننا ضروري نحافظوا على l'environnement، على البيئه. دونك هذا غير تخراج قلت لكم اللي ما فاهمش الدرس نصيفط له، يعني اللي ديال الدرس اللي درتو على خاطرو يشوف الدرس. يعني هذا بعد تخرج درت لكم كل تمرين منه شويه باش ما نزيدش نطول، اللي هو تمارين جيت ندير الدرس يعني في كل تمرين الفيديو غادي يطول بزاف. دونك هذا نموذج الثاني اللي خدمت معكم الامتحانات الاخرين اللي كاينين في الدوره الاولى، وان شاء الله نشوفوا المحلي ونشوفوا اي حاجه بغيتوها، واللي ما شافش الاول ديجا نصيفطوا وتخليوا لي لي كومونتير الصفحه فين وصلتوا. راني كنقرا داكشي وكنسكرين يعني الطلبات ديالكم، من خلالهم انني كنبدا نخدم معكم شنو نتوما باغيين وشنو محتاجين.